وجماعه جا في قلبي حاجه اللي هو جبنا les crêpes، درنا لهم sauce pistache، اي خدمهم ضربه. هذا نوتيلا تاع شمسو ميلور. هنا ورانا كاين كوستو روح الديوانه، طلعه شلون في صلامان، هاد طلعه هنايا وهو هار هو داير موراي. وهذه هي الكريب تاع شمسو ميلور، جبناها الساعة جماعه، راهي تبان جد بوه، فيها sauce pistache، فيها بوتي les boules coco كاع، فيها شوكولا وفيها هذيك تاع بوين. بسم الله. هرمون السعادة يطلع. ديرها بنينة، la pâte تاعو شابة. ثاني عنده هاد الكريب اللي la pâte تاعها مصنوعة pistache، même هذيك هكا بين النص ونص بال pistache. هادي نو ما كاش partout. شوف جماعة، بستشا غاية معمرة pistache. وشوفوا جماعة، راه فيها البنان، فيها ثاني من فوق sauce pistache. هادي يا جماعة هادي وقعتوا في غرامي، هادي بزاف بنينة، يعطي الصحة. ما هادي 100% pistache.